حجي، وين ابنك؟ هسه خابرته، خابرني حمود راح يجيبهم. شلون صار؟ ما ادري، هسه راح يجون. كان صار ساعة بالبيت ما موجود، بس ساعة هسه بالوحدة. ما ادري ليش اليوم على الوالدة. يا حجي، هاي كلها تعلومك حجي، غير تربيتك. لا لا، انا شلون مرة قايل له يطلع بيك وقت. انت غير كم كاضي كانت له يوم اشوفك كله فلوس ومشتري له سيارة. هسه خليه يجي، انا عليه. يلا، انا قاعد اطبخ، راح اروح. ماشي. يلا. هسه راح يجي. من يجي قل لي. ماشي. بالبال علي. طب جوا، طب. هو هذا الوحيد انه وين راح؟ طب جوا، طب جوا. يلا حجي، دير بالك. يلا يلا. وين بيتكم؟ وين؟ جبتني اياه من الشارع لحد الان تقول لي بالدورة، احنا بجميله، يا دوره. ليش كذب خويا؟ تو جيت من الشارع، ما شفتك. وين جيت؟ صار ساعة صفك لازمك هاي فوق الحسن، حبيبتي، الشارب انت سكران. ما شارب. سكران. لا لا، ارجوك لا قش تدش شارب. شارب، ارجوك لا تدش، بس قش شارب. شوي اشرب نزعل. عمد عوفه عوفه شرب عوفه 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 شرب، بس اوقف، بس اهدى، اوقف اوقف، بس قل لي هاي بيتكم لو هذا لو هذا؟ يمكن كابينه. يا كابينه عمي، كهرباء هاي. يعني شنو، تنتين مثلا؟ تنتهي. يعني شلون تنتين؟ تحرقك هاي، تحرقك. آه. والله هسه عوفنا بالكابينه، بس قل يا بيتكم هذا لو هذا لو هذا. لا، انا اتذكر هذاك، بس شي معقولة بابنا سوت رجيم وقصفت؟ ما اعتقد والله. هسه متاكد هاي؟ اي، هذاك. يلا خلينا نمشي، بس تعال، يلا دب البطل، بجي البطل. لا لا. بس. لا، لا، لا. زين، هسه ابوك شو تقول له؟ امك شو تقول له؟ بعد سويتوا بروحكم انتم. بس اقول لك تك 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 يم سليمان. بس اوقف. ادخل ارقص وقف. كامل. سكران. معود كامل. هسه انت شو تقول لابوك؟ بس سبيتنا من فهمني، الشارع. شو اقول لابوك انا؟ شو اقول لابوك؟ يا بس. هسه عبالي انا سكران وياك، انا ما ادري. لا يا بس. سكر بس. بس انا ما اعرفك. بس سكران، يلا. نمشي. ماشي. متاكد هاي بابكم؟ اي، بس باب. خلاص مشكلة عشاير. يابا يا عشاير. سكران سكران يا عود. يابا يا سكران، صح، هسه عوف نمشي لك عدل بس. لا، ادري ادري. بس عوفني. ادري ادري ادري. لا تلزمني، عوفني. مو مسبح، انا مو مسبح، انا مو مسبح. عوفني، بس عوفني لعد. بس امشي امشي. اقعد هنا، اقعد هنا، وقف وقف. اقعد؟ اي، اقعد هنا. يلا. اقعد. هذا شنو هذا السم؟ ها؟ خلينا. يلا اقعد. يا عود بس. يابا ايش بيك؟ اذا مو طلع بيتكم انا لا اعرفك ولا تعرفني. يا اخي. اي. تعرفني يا ما يا شلون والله النام. يا السلام عليكم، شلونك حجية؟ الله يخليك. بس ابنكم عباس اسمه؟ اي. عباس. بس احكي دزي الوالد. الوالد قاعد يشوي الحديقه، ما يقدر. بس دزي يا رحمه الوالد. امين، امي؟ شنو صار سود امي؟ ليش يسوي؟ نفسك مو سكران يا اخي عليك، يلا عشان. يا علي، سكران انت عمي. اي بوبي، ايش فيك انت؟ يابا هسه تعال صحيك دعوفه. لا تنزل بربع، معوض غالي، بربع تفيدني. شلون شغله هاي؟ شو تقول لابوك؟ شو تقول؟ لا بس واخر شلون طيب، بس اقعد اقعد، عين تحكي، اقعد عين تحكي، اقعد. لا بهم، لا تلزمني. اقعد عمي. لا تلزمني. بس ابنكم عباس؟ اي، وينه؟ ها خطيه مريض، ما ادري والله، ما ادري والله، ما ادري. شوك يابا، مع الشوك حبيبي. قوم ابن النعال، قوم. يابا تضرب. قوم. هدني بس، هدني. قوم. بس هدني. قوم قوم قوم. لا لا عمي، لا عمي، عليك اوكي، عليك. لا لا، خلي عليك. لا بش لا، هو انه سكران، لا مدرسه محصل من يمك، لا قنادر محصل. هاي امك شلون؟ لا تضربني، لا تضربني، تضربني. تعال تعال تعال. خطيه خطيه، عليكم عليكم وياك، عليكم. بس نام نام، بس نام. لا باخذ لك لسانك. عوف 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 عوف، بس عوف عوف، عمو عمو، خاضع خاضع، عوف. عمي سلام، جيب لي صابونه يما، صابونه. قدام العالم هاي يومية بين العالم خزينة. نام، جايني سكران. قلت لك انا، قلت لك ابو عمار، قلت لك. لا محصل يما من جيب لي يمك، لا ليفه، تضرب. ليفه اشبح. قوم قوم، تسمع. شنو؟ قوم، صنف على امك مو ابنك. لا يا بس استنى، بس ها بس. اصحى اصحى. بس عمي، هاي بعد هاي غلطاني. رحم الله والديك. لا لا، ايوه والدك، لا ترخص، شو ترخص عم، انت خبزت عاش. لا بس بك، ايش بك يا ما تقولش بك. نوبة تتجاوز على امك، وين امك؟ تتجاوز على امك؟ لك. لا بس بك، بس خلي الليفه ليفه. اقعد لك يا رجل، قوم لك، اصحى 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 اصحى، من درك؟ ليفه ليفه. من علمك على نعم. هالسؤال؟ امي، قلت لك ابو عمار، قلت لك انا، قلت لك انا. ابو جواد. ودور تسقطيني بالشوارع، بدون الشوارع. ويا من ويا؟ يابا السبع، تعال وجه هاي بوجه. جماعتك يدقون. لا تساوي بعجوله. يابا يابا وينك؟ يابا شنو بعيد؟ بس قل يابا عيد، خو ما عيد، يابا عيد، هو خو ما. صحيح. اصحى. يابا عني، يابا عني. اصحى. عني يابا. اصحى. هذا ايش بيك؟ بس اوقف. اصحى، اصحى ابن القندره، اصحى. يعني سكران، هسه انا اعلمك. خل اشوف جماعتك وين. بس خلي شوي شوي. من اعلمك؟ بس خلي شوي شوي. والله لو مو امي، والله لو مو امي كان سلمت عليك، بس مشكلة امي. شوف، روح طب وياهم، خل اروح اشوف وين الجماعه.